مالتي بالشغل. صباحو يابا، اليوم دوامي نبلش الساعة 5 فجر. جيت نشيك على ال shift الليلي، اشوف شلون يشتغلون، يتابعون الوصفات ما يتابعون الوصفات، الدوام، الترتيب، الشغل. ما تفتح مطعم تورط. شغلهم ما بي شي زين، بس عندهم مشكلة بال techniques. مثلا يثرم لحم الدولمة، يقعد يقطع لحماية لحماية وأربعة أربعة منه ما أعرف شنو، يتأخر بيها ساعة. لزمت تعال حبيبي، اللحماية كلها الزمها شرطها، سويها شرايط طويلة رفيعة، بعدين كلها ثرمها مكعبات، ربع ساعة خلصت. هو لازم هاي واحد عينه عليهم 24 ساعة. هاي لازم هيك، هاي هنا اكو طريقة أسرع، هنا اكو طريقة أسهل، هنا اكو طريقة أفضل. هم ما يعرفوها، بس احنا لان نسوي الاكل هواية فنعرفها، فلازم واحد دائما يراقبهم على هاي السالفة. بس الباقي زين. اللي يجون يزورونا يشوفوني انا واقف هنا ودا اصفن هنا. على شنو دا اصفن؟ لا ما يبين، اكو iPad هنا تطلع بيه الاوردرات، فاني اجي مثلا لما يطلع ال order يوصلكم ادوس صح، okay، فيروح ال order، فتطلع باقي الاوردرات هنا. فالصفنة تكون كلها على هذا ال iPad حتى يطلع بيه اوقات وما اوقات، حتى اعرف ايش قد يطولون ويطلعون الاكلة. خوش سؤال. اي احنا تقريبا نفتح بالوحدة، 1:30، فاكو غدا واكو افطار واكو همينه عشاء. فلان اكو اجانب هنا بالمنطقة هواية، اكو ناس مسافرين يجون، ف فاتحين.